بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا شباب، النهاردة إن شاء الله معانا الكارديو فاسكولار سيستم عشان امتحان الفسيولوجي. أول حاجة هو هنا بيكلمك بيقول لك إيه هو الكارديو فاسكولار سيستم. هتقول له إن هو بيتكون من إيه؟ من السنترال بامب. من السنترال بامب. في إيه يا عم تكتب؟ طيب بيقول لك ايوه ماشي. طيب دلوقتي هو بيتكون. ماشي. طيب بيقول لك it consisting of السنترال بامب. السنترال بامب دي طبعا كلنا عارفين ان هي الهيرتز، وعندك closed system of blood vessels، يعني شبكه من الاوعيه الدمويه اللي احنا عارفين طبعا ان هي شرايين واورده وشعيرات دمويه وكلام من ده. وظيفه الموضوع ده كله ايه؟ اللي هو supply different organs with adequate blood flow، ان هو يوصل لجميع الاعضاء اللي هو سريان دم مناسب او كميه مناسبه من الدم. طيب الكاردياك مايوسايتس ار شورت برانشد سترايتد، يعني هي عضلة القلب بتبقى عبارة عن عضلات قصيرة متفرعة ومخططة. بيقول لك كونكتد، يعني متوصلة مع بعضها أو مدمجة مع بعضها بحاجة اسمها الجاب جانكشن. وهنا بيقول لك إن الجاب جانكشن بيترانسميت إلكتريكال أكتيفيتيز، بيوصل اللي هو مثلا النبضات الكهربية بتوين السيلز. عشان كده بيقول لك بقى إن الكاردياك مايوسايتس بيقول لك act as a single functional unit. single functional unit يعني بيعمل كمدمج وظيفي. مدمج وظيفي ان هي بتشتغل كوحده واحده بالضبط، اكنهم يعني مش مجموعه خلايا، اكنهم خليه واحده. انت فاهم ازاي؟ وانت عندك عموما يعني في نوعين من المدمج. بيبقى مدمج اما خلوي واما مدمج وظيفي. مدمج خلوي ده مش عندنا، ان هم اصلا بيبقوا اربع خلايا مثلا والجدران بتاعتهم مفتحه على بعض، فيبقوا اصلا اناتوميكال او اللي هو تشريحيا مندمجين مع بعض. انما دول مدمجين وظيفيا. تمام تمام. عشان تتخيل اكتر ايه هي الجاب جانكشن، اعتبر ان ده مربع، ان دول اربع خلايا. حلو. بقى في هنا كده زي حاجه اسمها جاب جانكشن، زي فتحه مثلا او حاجه زي كده. جاب جانكشن، فبالتالي اكنه خرم مثلا في الجدار او كده، فاي حاجه بتوصل لاربعه مع بعض اكنهم خليه واحده. انت فاهمني ازاي كده يعني؟ طيب الهارت بيتكون من ايه؟ من فور تشامبرز، اللي هم اربع غرف، اللي هم طبعا اذينين الرايت اتريوم والليفت اتريوم، وبطينين اللي هم الايه وبطينين اللي هم الرايت فنتركل والليفت فنتركل. تمام تمام. هننزل تحت. هنا عندك الفالفز. بيكلمك يعني ان بيبقى فيه يعني صمامات في القلب. فبيقول لك ان الصمامات اللي موجوده بتبقى ليها نوعين، اما الاتري فنتريكولار فالفز او السيميليونر فالفز. حلو حلو. الاتري فنتريكولار من اسمها كده ان هي بتسيبريت الاتريا فروم الفنتريكل. يعني هي بتفصل الاذين عن البطين. حلو. وفي منهم اتنين، اما الميترال او البايكاسبيد، ده اسمه التاني يعني، والتاني اللي هو الترايكاسبيد فالف. الميترال او الميترال فالف او البايكاسبيد ده بيكون بتوين الليفت اتريوم والليفت فنتركل. التاني بقى الترايكاسبيد بيكون بتوين الرايت اتريوم والرايت فنتركل. يعني انت عندك دلوقتي ان الميترال او اللي هو البايكاسبيد بيبقى موجود بين في الناحيه الشمال من القلب عموما، يعني بين الاذين الايسر والبطين الايسر. التاني اللي هو ترايكاسبيد بيبقى موجود بين الاذين الايمن والبطين الايمن. طيب السيميليونر ده اللي هو لان بيبقى شكله عامل زي القمر، فهم سموه سيميليونر. ده بيكون فين؟ انت عندك دلوقتي لو تبص معايا هنا، ده القلب. تمام تمام. انت عندك البطين بيبقى نابض. البطين من هنا بيطلع. ثواني. ايوه البطين من هنا، ده بيطلع اهو البطين. لا على فكرة انا رسمت غلط. ثواني. عموما يعني انت عندك دلوقتي البطين. دقيقة واحدة. ده بطين. تمام. وده كمان بطين، وادي ده الاذين وادي ده الاذين. حلو حلو. السيميليونر فالف بتبقى ايه؟ انت عندك تعرف لي ان البطين الايسر، انت اول حاجه ده قلب بتاع بني ادم واقف في الوضع التشريحي، فانت عموما اللي على ايدك اليمين هيبقى الشمال بتاع البني ادم اللي واقف قدامك في الوضع التشريحي اللي احنا واخدينه في الاناتومي، وده هيبقى اليمين. تمام. يعني انت تعكس الاتجاهات بتاعتك انت. فعموما انت عندك ده كده يبقى دوت البطين الايسر، بيطلع منه الاورطه. تمام تمام. فانت عندك دلوقتي هنا في بدايه الاورطه بيبقى في حاجه اسمها الايه؟ الاورتيك فالف، بيبقى موجود طبعا في الناحيه الشمال
في بدايه الاورطه، اللي هو علشان لما البطين ينقبض الدوت بيفتح فيطلع الدم. لو لسه ما وصلناش لمرحله انقباض البطين وان هو بيدفع الدم في الاورطه، بيتنيه مقفول عشان الدم لسه بيكون بينزل من الايه، من الاذين للبطين اصلا. تمام. وعندك برضو هنا في الناحيه اليمين بقى بيبقى دوت البلمونري ارتري اللي هو الشريان الرئوي، بيبقى هنا في صمام هنا اسمه بالمونري فالف، يعني على اسم كل حاجه. الايسر بيبقى طالع منه الاورطه بيبقى اسمه الاورتيك فالف في الناحيه الشمال، اليمين بيبقى طالع منه البلمونري فالف فبيبقى اسم البلمونري ارتري، فبيبقى طالع منه فيبقى فيه صمام اسمه البلمونري فالف. حلو حلو. نيجي هنا بيقول لك السيركيوليشن بتاعت الدم بتنقسم لحاجتين. ايه هما الحاجتين؟ انت عندك البلمونري سيركيوليشن، ثواني، البلمونري سيركيوليشن والسيستميك سيركيوليشن. البلمونري اللي هي بتسبلاي اللنج، يعني بتوصل دم اللنج، وامبورتنت طبعا طالما انت بتوصل دم لللنج فانت عارف ان اللنج الدم بيروح هناك بيفقد ثاني اكسيد الكربون وياخد اكسجين، فهي ليها دور مهم في الاكسجينيشن بتاع البلد. طيب السيستميك اللي هي بتسبلاي الاول تيشوز، ان انت بتوصل الدم للاول تيشوز بتاعت الجسم، وبيقول لك ان هي كونتينز الاكسجينيتد بلاد، يعني فيها دم نظيف من الاخر. بعد كده هنيجي هنا دي، ثواني عايز اكبر، ايوه. طيب انت عندك يا باشا دلوقتي ده احنا قلنا ده بني ادم واقف في الوضع التشريحي، يبقى انت يمينك شماله وشماله يمينك، وشمالك يمينه. تمام، عشان احنا بنتكلم عليه هو مش عليك انت. طيب انت عندك دلوقتي دوت قلب، حلو حلو. القلب ده بيبقى طالع منه طبعا، احنا قلنا بيبقى طالع منه، انت هنا ده البطين الايمن بيبقى طالع منه شريان اللي هو شريان الاورطه، بيبقى فيه دم نظيف طبعا بيخش ايه، يغذي كل الجسم. بعد ما يغذي كل الجسم طبعا بيدخل الخلايا اكسجين وياخد منها ثاني اكسيد كربون، فيبقى الدم اللي هنا ده دم وحش. الدم الوحش ده بيخش القلب تاني عن طريق الصمام الاجوف العلوي والصمام الوريد الاجوف العلوي والوريد الاجوف السفلي، اللي هم السوبيريور والانفيريور فينا كافا. بيدخلوا على ايه بقى؟ بيدخلوا على الاذين الايمن. الاذين الايمن بيقوم جاي منزل الدم للبطين الايمن، البطين الايمن بيقوم جاي مطلعه في البلمونري ارتري او في الشريان اللي هو الرئوي، بيخش الرئه طبعا يطلع سي او 2 يفقده، ويخش ويدخل ايه، ويدخل سي او 2 بيطلع سي او 2 ويدخل ايه، ويدخل او 2 ويدخل اكسجين. بعدين بقى يقوم جاي نازل تاني داخل للاذين الايسر، دم نضيف بقى طبعا لان احنا خلاص طلعنا ثاني اكسيد الكربون ودخلنا اكسجين، فيخش الاذين الايسر دم نضيف، ويقوم جاي بقى الدم النضيف اللي من الاذين الايسر نازل للبطين الايسر، والبطين الايسر يقوم جاي زقه تاني في الاورطه، وهكذا يعني. تمام تمام. بعد كده بيكلمك عن الاورطه والارترز، اللي هو بيكلمك عن الشريان الاورطي والشرايين عموما. بيقول لك ان هي فيها حاجتين، او هي ممكن يحصل لها الويند كيسلز، وان هي الاستيك فالفز، ان هي بتبقى مطاطيه. طيب ايه هي الويند كيسلز الاول؟ عشان ديت حتى انا ما كنتش متخيلها برضو. لا خليني امسح لك واجيب لك انت من الاول. طيب هنجيب هنا ده شريان، ماشي، ده شريان طبيعي حلو. بيقول لك ان الشريان ده الويند كيسل ان هو عنده القابليه ان هو يعمل حته كده، فاهم، ان هو يتنفخ كده في جزئيه معينه، ويعني ان هو عارف انت اللي هو ازاي، يعني انا مش عارف اخليك تتخيلها ازاي ومش عارف اوصفها لك، بس انت عارف ان ده الطبيعي بتاعه. بيقول لك لا، هو ممكن يعني عنده القابليه ان هو يتنفخ كده، يعني يعمل انتفاخه كده، وطبعا ما بتتنيهاش منفوخه، يعني هي بتتنفخ لمده معينه وبعد كده بترجع تاني للوضع الطبيعي بتاعها. فبيقول لك ايه فايده الويند كيسل دي؟ ان انت يبقى عندك الشريان طالع بقوه جامده قوي من الانقباض بتاع البطينات. تمام. فهو بيتنفخ كده عشان يهدي الدنيا شويه، عشان الضغط بتاع الدم ما يعلاش قوي عن الحد الطبيعي، او ما يزيدش عن الحد الطبيعي. تمام. فهو يا دوبك الدم بقى طالع بقوه، فهو بيقوم جاي منفوخ كده، زي ما تقول ان هو بيتنفخ ياخد الدم، وبعد كده يقوم جاي ايه، يرجع تاني، يعني هو بعد وقت معين بيرجع تاني للوضع الطبيعي، فما يرجع للوضع الطبيعي يقوم جاي زي الدم تاني فيمشي لقدام. انت فاهمني؟ بس دي الحته بتاعت الويند كاسلز. طيب اعرف لي برضو ان الارترز والاورطه بيبقوا ايه ليتر ريزيستنس، يعني مقاومتهم قليله، او يعني مقاومتهم قليله. واعرف لي برضو ان هم ديست مور ديستنسبل، ان هم يعني ايه، عندهم قابليه للتمدد اكتر من الشرايين الطرفيه. تمام. طيب بعد كده هيبقى عندك الامبورتنس بتاعت الويند كيسلز، احنا قلنا هي ان هي مع السيستول اللي هو الانقباض بتتنفخ علشان تمنع ان الضغط الدم بيعلى قوي يعني او كده. وديورنج الدايستول لما يحصل بقى الانبساط بترجع ان هي ايه، بتقفل تاني، او بترجع للقطر الطبيعي، او بترجع لشكلها الطبيعي، بيرجع شويه لشكله الطبيعي يعني، فيزق الدم يمشي. تمام تمام. الارتريولز اللي هو ايه،
تصغير الارتري، تمام، الارتريول اللي هو الشريان، تمام. ده بيقول لك ان هو هاي ريزيستنس فالف فيسلز. وبيقول لك ان هو ثيك سموث ماسكولار وول، يعني ان هو بيبقى يعني سمك العضلات بتاعته سميكه، اللي هي في الجدار بتاعه يعني. وبيقول لك ان هو نارو دايمتر، ان هو القطر بتاعه قليل. وبيقول لك ان هو هاي ريزيستنس ان ذا فيسكولار سيستم، يعني ده مقاومته اعلى حاجه في جهاز الاوعيه الدمويه، وهو يعني اعلى حاجه من حيث المقاومه بالنسبه للاوعيه الدمويه، تمام تمام. الفانكشن بتاعته ان هو بيقول لك بي responsible for periphery resistance، ان هو مسؤول عن البريفري ريزيستنس، بريفرال ريزيستنس اللي هي المقاومه الطرفيه. عشان كده بيلعب دور مهم في اسمه ايه ده البلاد بريشر، ان هو عموما يعني لو كان منقبض اللي هي كونستراكشن بيعلي ضغط الدم، اذا كان ريلاكس بيقلل ضغط الدم. حلو حلو. بعد كده خش لي على الكابيلاريز. طيب الكابيلاريز بيقول لك ان هي very delicate very delicate structure formed of single layer. طيب انت عندك دلوقتي اللي هي الكابيلاريز اللي هي الشعيرات الدموية. بيقول لك ايه هي الكابيلاريز؟ بتبقى طبعا يعني very delicate structure، ان هي وبتقول لك formed from single layer of endothelium cells. عموما يعني انت هتعرف لي ان هي بتبقى very delicate دي، انا مش فاكر ترجمتها الحرفية. وبيقول لك ان هي formed of single layer، يعني بتتكون من طبقة واحدة من الاندوثيليوم سيلز، من خلايا اندوثيليمية اندوثيليومية. طيب وبيقول لك with بورز اللي هي فيها مسام، او اللي هو يعني الحاجات اللي بيتم بينها من خلالها التبادل اسمها مسام، تمام. بيقول لك ان هي the smallest diameter، يعني اقل حاجه في القطر بين البلاد فيسلز، يعني اضيق حاجه عموما يعني. بيقول لك ان التوتال سيرفيس اريا بتاعتها بتبقى 6300 متر مربع. طيب الفانكشن بتاعتها اللي هي طبعا الاكستشينج، بيحصل في اكستشينج الجاز والهرمونز والالكترولايتس والفلويد والحاجات التانية يعني. طيب بعد كده عندك الفينيولز. الفينيولز اللي هي تصغير يعني اسمه ايه وريد تقريبا، اللي هو تصغير الوريد. حلو. بيقلل دي اوكسجينيتد بلاد تو ريتيرن للايه من الكابيلاريز للفينس، يعني للفينز، ان هو يعني الوريد ده بياخد الدم من الشعيرات الدمويه، الدم الوحش طبعا، ويوديه للاورده. طيب الاورده بقى وظيفتها يعني بتاخد الدم اللي هو الدي اوكسجينيتد بلاد للهيرت. وبيقول لك ان هي ثين وول، يعني جدارها رفيع. وبيقول لك ان هي ريزيرفوار وكاباسيتي وفوليوملس، يعني عموما بيقول لك ان هي يعني بتعمل كاحتياطي، يبقى فيها سعه وبتشيل، وبتقدر ان هي تشيل احجام، او ان هي تعمل كخزان او حاجه زي كده. وبيقول لك ان هي بتكاري 70% اوف البلاد، يعني بتشيل 70% من الدم. بعد كده ثواني، ده هنا طبعا يعني اللي هو الصورة بتاعت تبادل الدم. يعني انت عارف دلوقتي ان ده شريان، وان دوت وريد. فالشريان بيبقى فيه دم فيه اكسجين، دم كويس. في O2 ده بيبقى فيه دم فيه CO2. فاهمني. ودي الكابيلاريز اللي هي المنطقة اللي بيتشابك فيها الشريان مع الوريد عشان يحصل التبادل طبعا. بس يعني خش لي بقى على هنا الكاردياك بروبرتيز اللي هي الخصائص بتاعة القلب. عندك القلب أربع خصائص: excitability rhythmicity والconductivity contractility. طيب أول حاجة اللي هي الاكزايتابيلتي، الابيلتي بتاعت الهارت تو ريسبوند لإيه؟ للستيميولز، يعني إن هو للستيميولز ان القلب عنده القابليه ان هو يتم اثارته بواسطه الايه المؤثرات اللي جايه له، تمام، او اللي هو الاستجابه بتاعت القلب للمؤثرات اللي جايه له. طيب وبيقول لك ان هي بيحصل اول حاجه لما هو بيستجيب، استجابته بتبقى ازاي؟ بتبقى اول حاجه اكشنال بوتنشال فولود بالايه بالميكانيكال كونتراكشن، يعني بيبقى اول حاجه اكشن بوتنشال دي مش فاكر ترجمتها. بعد كده الميكانيكال كونتراكشن اللي هو الايه الانقباض بقى وكده، ويحصل حركه ميكانيكيه يعني. طيب ريثميسيتي. عموما يعني الريثميسيتي دي انا حافظها ازاي؟ حافظها ان هي فيها من كلمه رتم. عارف يعني ايه رتم؟
اللي هو ان انت تمشي على رتم معين. فهو بيقول لك ان الهيرت الابيليتي بتاعت الهيرت ان هو يبيت ريجولارلي منتظم without external stimulations، يعني ان القلب عنده القابليه ان هو يمشي على رتم معين او ان هو ينقبض برتم معين من غير حتى اي مؤثر خارجي. والموضوع ده بيبقى مايوجينيك، يعني منشأ الموضوع ده بيبقى عضلي، مش عصبي. حلو حلو. بعد كده هننزل على، ماشي خلي الرسمة دي دلوقتي او خلينا معاها دلوقتي. انت عندك دلوقتي لما بتحصل نبضة في القلب بتتنقل ازاي؟ اول حاجة بتيجي للايه، للساينو اتريال نود. بعد الساينو اتريال بتروح للانتريو فنتريكولار نود ديت اللي هي اسمها، يعني زي ما تقول كده ان هي عقدة او حاجة زي كده. طيب بعد كده بيقول لك هو يعني هو جايبهم لك اهو هنا بالترتيب في النقط دي. تمام. فهو هنا بيقول لك the cells of sinoatrial node that lies in البوستيريور وول، بيقول لك ان هي موجوده في الجدار الخلفي للرايت اتريوم في البطين في الاذين الايمن. وبيقول لك ان هي البرايمري بيس ميكر اوف هيرت، يعني هي اللي بتبدا يعني عارف برايمري بيس ميكر اللي هو بيس ميكر اللي هي اول حاجه بتبدا من عندها النبضه او كده، او اول حاجه بتبدا تخلي يعني اللي هي بداية النبضة أو حاجة زي كده. طيب بيقول لك إن هي بتعمل 100 بيت في كل دقيقة. بعد كده قلنا طبعا إن هو بيروح الأتريو فنتريكولار وعرف لي إن ديت بتعمل 90 بيت. وبعد كده البندل أوف هيس وديت بتعمل، وطبعا الحاجات دي موجودة أهي، بندل أوف هيس أهي، وديت الساينو أتريال، ودي دي الساينو أتريال، وديت الأتريو فنتريكولار، ودي الساينو أتريال. دي أول واحدة اللي هي البيس ميكر اللي هي دي، ودي تاني واحدة. وبعد كده بيروح للبندل أوف هيس، وبعد كده بيروح للفايبرز بتاعت بيركنجي فايبرز. وبعد كده بيروح بقى الفايبرز اللي موجودة، ويعرف لي ان البركنج دي بتبقى 35 بيت لكل مينت. وديت بعد كده اللي هي الفايبرز اللي موجودة في الفنتركلز بتبقى 25 بيت لكل مينت. طيب بعد كده الكوندكتيفيتي اللي هي الابيليتي بتاعه القلب to conduct impulse from one cardiac cell to another. conductivity اللي هو بيعمل عارف انت اللي هو يعني اللي هي الابيليتي بتاعه القلب ان هو يوصل النبضات. انت فاهم ازاي؟ طبعا ده الموضوع ده بيكون عبر الايه، عبر الجاب جانكشنز. وبعد كده هو هنا بقى ماشي لك اهو بالظبط النبضه بتتنقل ازاي. فهتعرف لي هنا ان اول حاجه بتبقى الساينو اتريال، بعد كده الاتريال ماسل والاتري فنتريكولار نود مع بعض بيوصل لهم. وبعد كده البندل اوف هيس، بعد كده بتودي البندل اوف هيس للرايت باندلز، او بعد الرايت باندلز اللي هي يعني هو ترتيب ممل كده انت هتحفظه البركنجي فايبرز. هو ترتيب ممل هتحفظه، بس انا هقول لك على حتتين حلوين ان انت تحفظهم. هتحفظ ان هنا الساينو اتريال نود ديت اسرع واحده في الانقباضات، لان احنا قلنا ان هي بتنقبض كام، 110 بيت. طيب وابطا واحده في الانقباضات هتعرف لي ان هي ابطا واحده في يعني ابطا واحده في الانقباضات هتحفظ لي هنا ان هي الايه، ثواني، ايوه، اللي هي الفنتريكولار فايبرز. وممكن لو من على الرسم هنا هيبقى البركنجي فايبرز، لان الفنتريكولار فايبرز دي مش موجوده على الرسم، او موجوده هم مش حاطين اسمها، فانا مش عايز اشاورك على حاجه غلط. فعموما هتعرف لي دول، وهتنزل لي تحت هتعرف لي من هنا ان انت عندك، احنا هنا كنا بنقول فوق اللي هو اسرع حاجه من حيث الانقباضات. هنا بقى هنقسم لك ان ديت الفاستر اللي هي البركنجي اسرع واحده في توصيل النبضات، مش في النبضات، يعني مش هي بتعمل 110 نبضه في الدقيقه، لا هي اسرع حاجه في توصيل النبضات. اللي فوق كنا بنقول السرعه والبطء من حيث ايه، من حيث الانقباضات، انما دي توصيل الانقباضات فبتفرق، فاهمني؟ وتعرف لي ان الاتريو فنتريكولار نود اللي هي السلوست في ايه، في الكوندكتيفيتي اللي هو التوصيل. بعد كده هننزل هنا كونتراكتيليتي اللي هي الابيليتي بتاعت الكاردياك ماسل تو كونتراكت، اللي هو يعني ان هو ينبض عشان يبامب الايه، البلاد اجينست الريزيستنس اللي هو ضد المقاومه. تمام. بعد كده هنا معانا الكاردياك سايكل. الكاردياك سايكل دي بيقول لك ان هي بتاخد 8 من 10 من الثانيه. استنى بقى انا عايز اصغر الشاشه، ولا لا هي كده كويسه؟ طيب 8 من 10 من الثانيه.
اول حاجه انت عندك بتبدا بالايه اللي هي يعني دوره القلب، او اللي هو يوصف لك عمل القلب او حاجه زي كده. طيب الاتريال سيستول ان during this phase البلاد بيباس from الاتريا to ventricular اللي هي مرحله انقباض البطين. فالبطين فالاذين لما ينقبض، الاذين ده اللي هو الغرفتين اللي فوق، فالاذين لما ينقبض ينزل الدم الايه الغرفتين اللي تحت. وطبعا في الوقت ده بتتفتح اللي هي بتكون مفتوحه اللي هي الاتريو فنتريكولار فالفز عشان الدم ينزل للغرف اللي تحت اللي هي البطينات يعني. طيب بعد كده بيقول لك الايزومتريك كونتراكشن فيز، دي بيحصل فيها ايه؟ بيقول لك as the ventricles starts to contract and pressure in the left ventricle become more than atrial pressure والmitral valve بيبقى closed. الميترال فالف يعني انت عندك دلوقتي ان ده بيقول لك بداية انقباض البطينات، وبيكون لسه يعني في المرحلة دي. اعرف لي ان كلمة ايزو معناها ثبات، فانت عندك دي بدايه انقباض البطيء اللي هو لسه يعني بتقول بسم الله وهتنقبض. فبيتقفل طبعا اللي هي الاتري فنتريكولار فالفز اللي هي الميترال مثلا، اللي هو بتبقى بين البطين والاذين بيتقفل، وده بتبقى بدايه انقباض الايه البطينات. ولكن لسه يعني في المرحله دي بيبقى لسه ايه يعني يعني بدايه الانقباض، فلسه ما غيرتش في حجمها ولا اي حاجه. بعد كده الرابid ايجكشن فيز، دي بيقول لك ان خلاص بقى انقبضت والدم بيجكت يعني بيندفع من الليفت فنتركل للاورطه، او اللي هو اسمه ايه ده، من البطين الايسر للاورطه، وهيروح بقى ان هو ايه يغذي الجسم. وبيقول لك ان البريشر في الاورطه بيبقى 120 ملم زئبقي. بعد كده السلو ايجكشن ان بقيه الدم المفروض ان احنا طردناه او اللي اندفع، يعني بقيه الدم اللي احنا عملنا انقباض عشان نطلعه لسه بيطلع من الليفت فنتريكل تو الاورطه. طيب المرحله دي بقى مرحله اي كلام كده اللي هي رقم 5، بيقول لك بروتو دايستوليك فيز. بيقول لك ان هي مرحله بين بتوين الاند بتاع الانقباض بتاع البطين وبين قفل الشريان الاورطي. يعني بيقول لك ان هي يعني مرحله او برهه زمنيه بسيطه بين نهايه انقباض البطين يعني هي بتقول زي ما تقول كان هي ثانيه مثلا او اقل من ثانيه اصلا المفروض بين انقباض البطين وبين ان ايه إن الشريان الاورطي يقفل. تمام تمام. طيب الايزومتريك ريلاكسيشن فيز بيقول لك starts with قفل الاورطه، ايوه اللي هي هيبقى closure of الاورطه فالف aortic valve. وبيقول لك the left ventricle relaxed ان البطين بقى في المرحله دي خلاص بيبقى relaxed، والانترا ventricular pressure decrease يعني الضغط بتاع البطين بقى بيبدأ ان هو يقل تاني. يعني خلاص اللي هي المرحلة اللي قفلنا خلاص الصمام الاورطي والبطين ارتخى او اللي هو حصل له ريلاكسيشن، والميترال فالف بيبقى اوبند او بيفتح بقى ان خلاص يعني انت خلاص احنا يا لهوي النور قطع دي. طيب يا جماعة كنا هنا بنقول ايه؟ بنقول ان الايزومتريك ريلاكسيشن فيز ان انت عندك ديت المرحلة اللي بيحصل فيها ريلاكسيشن للبطينات، وبيرجع تاني بقى ان وطبعا في المرحله دي بيكون الاورتيك اتقفل خلاص لان انت حصل ريلاكسيشن للبطين، فخلاص مش بيطلع دم في الاورطه ولا حاجه، فهيتقفل الصمام الاورطي وهيتفتح الميترال فالف علشان نبدا ان احنا نعبي البطين تاني بالدم. حلو حلو. انا ما اعرفش انا شخبطت تحت هنا ليه، فخلينا امسحه. طيب وهنا برضو اعرفي في المرحله دي عشان انا مش فاكر انا قلتها ولا لا قبل ما النور ما يقطع. اعرف لي ان هنا بيقول لك ان الضغط بتاع اللي في البطين بيبقى 0 ملم زئبقي، وطبعا بيبقى صفر ليه؟ علشان خلاص بقى هناخد الدم من الاذين تاني، فما ينفعش ان انت يبقى عندك ضغط اصلا. حلو. بعد كده الرابد فيلينج فيز هيبقى الريفت فنتريكل ريلاكسز، طبعا هو مرتخي او البطين عموما مرتخي، و الدم بيبدأ ان هو ينتقل من الاتريوم للفنتركل. وبعد كده السلو فيلينج فيز اللي هو بقيه الدم المفروض ان هي نازله من اسمه ايه ده، بقيه الدم المفروض ان هي نازله من الاذين للبطين برضه بتنزل لسه. وعموما بقى الشباب كانوا ربطوا بين رقم 8 ورقم 7 ورقم 1، وكانوا بيسألوا اللي هو يعني ازاي ايه لازمة السيستول اللي هو الانقباض طالما اصلا الدم ما بينزلش عن طريق الانقباض او حاجة زي كده، او يعني ايه الفرق بين الرابد والسلو والاتريال سيستول. الرابد والسلو انت عندك اصلا ان معظم حركة الدم في القلب بتبقى عن طريق الجاذبية، اللي هو انت اصلا يعني الصمام طالما اتفتح هيبدأ الدم ان هو يتسرب من فوق لتحت، ده حاجة طبيعية جدا يعني. حلو. فبعد كده بيبقى دي في اللي هو الايه في الرابid والسلو فيلينج فيز. بعد كده بقت حبة دم اللي هم حبة دم ايه رخمة كده فاهم، قاعدين فوق لسه،
فبيحصل سيستول انقباض عشان ينطردوا لتحت. تمام تمام. الجدول والرسمه دي انا معرفش اي حاجه عنهم بصراحه، فيعني لو حد حتى يوضح لنا الرسمه دي يا شباب على الجروب، حد يقولها يعني لو حد عارفها. طيب طيب يا شباب، انا دي تالت مره اسجل الجزئيه دي. ليه؟ لان اول مره اخويا جه وكان عايز حاجه من الاوضه ففتحت له. تاني مره كنت بسجل، قعدت اسجل يعني حبه حلوين، وكنت عامل ميوت للصوت، فلو كنت بكلم ما بكلمش حد اصلا، انتوا مش ما كنتش تسمعوا حاجه. فحاجه يعني حاجه مية مية. طيب عموما كنت بقول هنا ان انت عندك الهيرت ساوندز او اللي هو الاصوات بتاعت القلب، عندك اربع اصوات، اتنين منهم نورمالي او اللي هو فيسيولوجيكال، والاتنين التانيين باثولوجيكال. حلو حلو. عندك الاصوات دي عموما بتتسمع بالايه بالسماعه بتاعت الدكاتره اللي هي اسمها سيتيثسكوب او حاجه زي كده. طيب الصوت الاولاني اللي هو الفيرست هيرت، الفيرست والسكند، هم قسموه يعني الفيرست وسكند، الاولاني والتاني. الاولاني بيقول لك ان هو بتاع الكونتراكشنز اوف الميترال والترايكوسبيد فالف. عذرا. المهم بيقول لك ان هو الكونتراكشنز بتاع الترايكاسبيد والبايكاسبيد، او اللي هو الميترال والترايكاسبيد، اللي هو انقباض او اللي هو قفلان صوت القفل بتاع الاتري فنتريكولار فالفز، اللي هي الصمامات اللي بين البطين وبين الاذين. حلو حلو. اول سبب التاني ليها بيقول لك ان هي الكونتراكشنز اوف الفنتريكولار ماسل، اللي هي انقباض عضلات البطينات. والصوت التالت بيقول لك الفايبريشن بتاع البلد في الاورطه والبلمونري ارتري، اللي هو الاهتزاز بتاع الدم في الشريان الاورطي والشريان الرئوي. حلو حلو. السكند بقى بيقول لك ان هو الكونتراكشنز اوف سيميليونر فالف، اللي هو صوت انقباض او صوت قفلان اسمه ايه ده، صوت قفلان سيميليونر فالفز. يعني ايه؟ يعني صمامات اللي هي بتبقى موجوده في بدايه واحد بيبقى الاورتيك والتاني اللي هو البلمونري. الاورتيك موجود في بدايه الشريان الاورطي، والبلمونري موجود في بدايه الشريان الرئوي. حلو حلو. بعد كده الديوريشن بيتش. طيب عموما يعني الديوريشن لا دي لوحدها ودي لوحدها. طيب الديوريشن ديت 14 ثواني. ايوه ديت 14 من 10 او من 100 من الثانيه، حاجه كده يعني. انت احفظ الرقم او بص شكله عامل ازاي. وده 11. حلو حلو. ده بيقول لك ان هو لو بيتش. البيتش زي ما قال لي اخويا محمد بهيري، بيقول لي البيتش الهاي بيتش اللي هو الصوت مسرسع. اللو بيتش يعني صوت مش مسرسع او اقل في السرسعه، اللي هو يعني حاجه ليها علاقه بالتردد. تمام. فهو بيقول لك ان السكند بيبقى هاي بيتشد ديو تو الفريكوانسي، يعني علشان تردده عالي بيبقى مسرسع. التاني بيبقى لو بيتشد او اللي هو مش مسرسع لان التردد فيه بيبقى قليل. طيب طيب الاماكن بقى اللي بنسمع منها الاصوات دي هنسمعها فين، او اللي هو الدكتور لما يجي يسمع الاصوات دي هيسمعها منين؟ هيسمع اول حاجه اللي هو الفيرست هيرت ساوند، هيسمعوا في الميترال اريا اللي هي عند الفيفث انتركوستال سبيس، عند الميد كلافيكل لاين. حلو. يعني هو في منتصف الكلافيكل او في منتصف يعني في الفيفث انتركوستال سبيس. انت عندك بتبدأ بعد هو اسمه ايه، بعد الضلع الاولاني بيبقى في منطقه كده اللي هي بينه وبين الضلع التاني، دي اسمها الفيرست انتركوستال سبيس. فانت هتعمل بقى بنفس الطريقه دي، هتروح عند الفيفث انتركوستال سبيس عند منتصف منتصف الكلافيكل. ويا رب ما اكونش متلخبط في الكلافيكل وتطلع ان هي فعلا ترقوه. فعموما ادي دوت الميترال اريا، ان انت نزلت الخامس منطقه. ادي دي طبعا اول منطقه اللي هي الانتركوستال سبيس، ديت السكند وديت السيرد. السيرد فوق انا معرفش هي جت مني على البتاع، وديت الرابعه اللي هي الفورث، او ديت الفيفث. تمام. وعند منتصف الايه الكلافيكل. طيب طيب التاني ترايكاسبيد هتسمعه فين؟ بيقول لك at lower part of السترنم، عند الجزء يعني في اللور بارت بتاع الاسترنم. تمام اهو الترايكاسبيد. التانيين بقى هتسمعهم فين؟ اللي هو بتوع السكند لو. السكند هيرت ساوند هتسمعه عند الاورتيك اريا. وثواني عشان بس ما تلخبطش هنا، عشان هنا في رايت وليفت وكلام من ده. في انت دلوقتي ده بني ادم واقف قدامك في الوضع التشريحي، فانت اللي على يمينك انت هيبقى ايه؟ شماله. وشماله هو وشمالك انت هيبقى ايه؟ يمينه، عشان ما تلخبطش من الاتجاهات. فهيبقى عندك دلوقتي الاورتيك ارتري بيبقى موجود طبعا فين الصوت ده؟ بيقول لك ان هو في الرايت، فهيبقى هنا اهو عند يمين الراجل اهو. والتاني اللي هو السكند رايت انتركوستال سبيس، يعني ادي اول انتركوستال سبيس، وادي السكند انتركوستال سبيس. ده بيقول لك البلمونري اريا هتبقى السكند انتركوستال سبيس بس على الليفت، فهتبقى هنا اهي. تمام تمام. يبقى دوت الرسمه ودوت الكلام. ننزل تحت بقى.
بسم الله. ننزل تحت للهيرت ريت. ايه هو الهيرت ريت؟ الهيرت ريت ده بيقول لك النمبر بتاع الكونتراكشنز او عدد المرات اللي انقبضها القلب خلال الدقيقه الواحده. طيب النورمال ريت بتاعها من 60 ل 100 بيت كل دقيقه واحده. وعندك حالتين مرضيتين او حالتين فيسيولوجيكال، اللي هما اسمها ايه، التاكي كاردياك والبرادي كاردياك. التاكي ان انت عندك تاكي يعني حاجه عاليه عموما، فهيبقى هاي ريت اللي هو اعلى من ال 100 بيت كل دقيقه. في الريست على فكره لو الهيرت ريت زاد عن ال 100 ولكن مش في حاله الريست، يبقى ده حاجه فيسيولوجيكال عادي، اللي هو لو انت بتعمل اكسرسايز او حاجه والهيرت ريت والهارت ريت بتاعك زاد، فدي حاجه فيسيولوجيكال عاديه. انما احنا بنتكلم ان انت عندك في الريست او في الوضع ان انت قاعد مستريح، قاعد منتخ، قاعد بتذاكر، بتعمل حاجه ما فيهاش مجهود، والهيرت ريت بتاعك زاد عن ال 100، فدي طبعا تبقى حاجه مشكله. انت يعني دي مشكله. انما لو انت بتعمل تمارين وزاد عن ال 100 دي حاجه طبيعيه، اللي هو جسمك بيستجيب ان هو عايز اكسجين كتير فبيعلي الهارت ريت. ماشي. انما انت عندك في الريست لما يكون لما تعدي ال 100 لما الهارت ريت بتاعك يعدي ال 100 بامب في الدقيقه، وانت قاعد ما بتعملش مجهود او ما بتعملش اكسرسايز او حاجه زي كده، يبقى دي حاجه طبعا مرض واسمها ايه، لما يعدي يبقى التاكي كاردياك. التاني بقى لما يبقى انت قاعد عادي برضو مفيش اي حاجه، وبيبقى اقل من ال 60. احنا قلنا الطبيعي من 100 ل 60، فلو زدت عن ال 100 في الراحه يبقى دوت حاجه اسمها تاكي. لو قلت عن ال 60 في الراحه يبقى دي حاجه اسمها البرادي كاردياك. تمام. طيب بيقول لك when الهيرت از نوت بيتنج ان ريجولار باترن، اللي هو لما يكون قلبك ما بينبضش اصلا بطريقه سليمه. الموضوع ده بيبقى سببه ايه؟ الموضوع ده بيبقى اسمه مرض اللي هو الريثميا اللي هو مرض عدم انتظام ضربات القلب. حلو. بعد كده الفاكتورز affecting الهيرت ريت، الحاجات اللي بتأثر على الهيرت ريت. فهم حاجتين عندك عموما يعني هو اللي بيأثر على الهارت ريت اللي هو الايه، الاوتونوميك نيرف سيستم، اللي هو الجهاز العصبي اللا ارادي او تغذية عصبية لا ارادية عموما. بنشوفها احنا في جزئين، اللي هو الباراسمباثيك. هات هنا مكتوب لك بارا عشان نخلص. ثواني، ادي ده هنا بارا. طيب هننزل بقى تحت ونفكنا من اللي فوق. الباراسمباثيك والايه والسمباثيك. الباراسمباثيك اعرف لي ان هي بتبقى نيجاتيف، يعني اللي هو لما يجي لك مؤثر من الباراسمباثيك، اعرف ان هو بيقلل ايه، الكرونوتروبيك افكت. طيب الكرونوتروبيك افكت ده اللي هو ايه؟ اللي عنده نيجاتيف كرونوتروبيك افكت، يعني بيقلل لك او بيقلل لك سرعه النبضه، فبالتالي اللي هو زي ما تقول كده ان هو بيزود الوقت الزمني اللي بتستغرقه كل نبضه. فلما يزيد الوقت الزمني اللي بتستغرقه كل نبضه بيقل عدد النبضات خلال دقيقه، فيبقى هو كده بيقلل لك سرعه نبضات القلب. حلو. هتنزلي تحت على السمباثيك. ده بيعمل ايه؟ بيزود اهو البوزيتيف كرونوتروبيك افكت، يعني بيخلي لك نبضات اسرع او بيقلل وقت النبضه، فبالتالي خلال دقيقه تعمل نبضات اكتر. طيب وحاجه تانية بيعملها اللي هي بوزيتيف اينوتروبيك افكت. البوزيتيف اينوتروبيك اللي هو قوه الضربه. اعرف لي ان الباراسمباثيك ملوش دعوه اينو ملهاش علاقه بالباراسمباثيك. الباراسمباثيك بيقلل وقت الضربه بس، او اللي هو مش بيقلل وقت الضربه، بيقلل عدد الضربات اللي بتحصل في الدقيقه، اللي هو بيبطئ الضربات عموما، ملوش دعوه بقوه الضربات. ده البارا. التاني بقى اللي هو السمباثيك بيزود قوه الضربات عادي، وبيزود كمان سرعه الضربات، اللي هو بيقلل الوقت بتاع كل واحده فيتعمل عدد كتير خلال دقيقه واحده. ماشي. بعد كده ننزل هنا. لا اله الا الله. انت عندك دي قلنا الفاكتورز اللي بتافكت الهيرت ريت. قلنا اول حاجه منهم اللي هو الايه، التغذيه العصبيه الغير اراديه اللي هي الاوتونوميك نيرف سيستم. عندك تاني حاجه بقى بتاثر على الهيرت ريت تاني اللي هو النورمال كنترول بتاع الهرمونز اولسو كان افكت، يعني اسمه ايه ده، الهرمونات كمان ممكن تأثر. زي مثلا انت عندك اللي هنا الادرينالين والنور ادرينالين، دول طبعا بيزودوا الهيرت ريت. وعندك الثايرويد هرمونز دي برضو بتنكريز الهيرت ريت. وعندك برضو الايدج. بيقول لك الانفانتس دول اللي هم الرضع،
بيبقى عموما عندهم فاست هيرت ريت، يعني بيبقى عندهم الهيرت ريت اسرع. والجندر بيقول لك ان الادلت فيميل هاف سلايتلي هاي هيرت ريت، يعني بيكون الهيرت ريت عند الفيميل او المرأة البالغة بيبقى اعلى من الراجل بشوية صغيرين. بعد كده الكافيين والنيكوتين ده برضو بيزودوا الهيرت ريت. وعندك الفيفر والفيفر اللي هي الحمى والانكريز ان باد تمبريتشر بتزود برضو الهيرت ريت. وعندك الهايبوكسيا دي برضو بتزود الهيرت ريت. وعندك الاكسرسايز بتزود الهيرت ريت. وعندك الهايبوثيرميا اللي هو البرودة او اللي هو انخفاض درجة الحرارة يعني، دي برضو بتقلل الهيرت ريت. يبقى كل اللي فات ده بيزود ما عدا من اول هنا. الهايبوثيرميا دي بتقلل. والانوك كومبوزيشن ماشي الايونيك. طيب الايونيك دي اللي هي ايه؟ انت عندك اعرف لي ان انكريز الكالسيوم او زياده الكالسيوم بتزود الهيرت ريت، وانكريز البوتاسيوم او اللي هو زياده البوتاسيوم بتقلل الهيرت ريت. يعني لما يبقى فيه بوتاسيوم زياده بتقلل الهيرت ريت، لما يبقى فيه بوتاسيوم قليل او كالسيوم يعني كالسيوم بيعلي الهيرت ريت، البوتاسيوم بيقلل الهيرت ريت. تمام تمام. بعد كده الكاردياك اوتبوت. الكاردياك اوتبوت it is the volume of blood pumped from each ventricle في الايه بقى؟ في المينت. حلو، عشان بس ما تلخبطش انا بقعد احوط لك على مينت بقالي سنه ونص. عشان هننزل تحت بيقول لك ان هو بيبقى 5 لتر في كل مينت. طيب الستروك فوليوم بيقول لك ايه بقى؟ الستروك فوليوم ثانيه عشان نمسح لك بقى التحويط الكتير، عشان احوط لك تحويط كتير تحت. الستروك فوليوم بيقول لك الميجرمنت بتاعت الفوليوم اوف بلاد being forced from the left ventricle في ال1 cardiac contraction اهي. اقعد احوط لك عليها عشان بس انا كنت بتلخبط في الحتتين دول، بقول ايه الفرق بين الكاردياك اوتبوت والستروك فوليوم. فاعرف لي ان الستروك فوليوم الدم المطرود من البطين خلال دقيقه واحده، مش خلال دقيقه واحده، خلال نبضه واحده، نبضه واحده اللي هي 1 cardiac contraction. ايه ال اسمه ايه ده؟ الكاردياك اوتبوت خلال دقيقه واحده، او الدم المطرود من البطين خلال دقيقه واحده. عموما الكلام الهري اللي باقي ده فكك منه، انا هقوله لك هنا اهو. مش فكك منه، انا هقوله لك هنا اهو عند المعادله بس بتاعته او اللي هو طريقه حسابه. طيب بيقول لك ال فين اهو. الستروك فوليوم بتحسبه ازاي؟ ستروك فوليوم بتحسبه زي بيقول لك الاي دي في ناقص الاي اس في بيديك الستروك فوليوم، بيبقى 70 ملي مش عارف. عموما يعني ايه هو الاي دي في؟ اللي هو الاند دايستول فوليوم. الاند دايستول فوليوم اللي هو لما انت الدايستول يعني ايه؟ دايستول يعني انبساط. فبيقول لك نهايه الانبساط بتاع البطين بتقيس الفوليوم بتاع الدم اللي موجود في نهايه الانبساط، اللي هو لما انت عندك البطين بيبقى ريلاكس جدا، فبتقيس كميه الدم او الفوليوم بتاع الدم اللي موجود في قلبه. حلو حلو. وترجع تنقص منه الاند سيستول فوليوم، وترجع تنقص منه الاند سيستول فوليوم. الاند سيستول فوليوم اللي هو ايه؟ اللي هو انت خلاص طردت الاند سيستول، اللي هو انت نهايه الانقباض. يعني انت بتقيس الدم في نهايه الانبساط، اللي هو لما خلاص البطين يعني ريلاكس على الاخر ومتعبي بالدم، مليان دم، بتشوف مليان قد ايه. بعد كده الاند سيستول اللي هو بعد ما بينقبض ويطرد دم، بتشوف ايه ايه حبه الدم او حجم حبه الدم اللي متبقيين بعد ما هو ما انقبض. فاهمني؟ فانت بالعقل كده هتنقص حبه الدم اللي متبقيين بعد ما هو ما انقبض من الدم الكلي اللي كان موجود وهو منبسط، فهيديك الايه؟ الستروك فوليوم. اللي هو يعني انت عشان تقيس الستروك فوليوم، الستروك فوليوم اللي هو حبه الدم اللي هو طردهم في النبضه دي، هتجيب لي هو كان فيه قد ايه وبقى فيه قد ايه، فهتعرف اللي طلع او اللي هو طرده في النبضه دي قد ايه. فاهمني؟ ده الحكايه. ما اعرفش بقى انت فهمتها مني ولا لا، بس هو الفكره ان انت كان فيك قد ايه وبقى فيك قد ايه، يبقى انت طلع منك كذا. فاهمني؟ هتقول لي انا كان فيا كذا، هتنقص منه اللي اتبقى يطلع بيديك اللي طلع. فاهم؟ بس الهيرت ريت بيقول لك النمبر اوف بيتس بير مينت، يعني عدد الانقباضات في الدقيقه الواحده، وبيقول لك ان هي من 60 ل 100، دي كنا قايلينها ورا. طيب الايه؟ ذا فينوس ريتيرن اللي هو كميه الدم الراجعه اللي هو ذا فوليوم flowing from veins to right atrium للاذين الايمن اوف الهيرت بير مينت، يعني كميه الدم اللي راجعه للاذين الايمن طبعا عبر الانفيريور والبوستيريور فينا كافا اللي هو الشريان الاجوف العلوي والشريان الاجوف السفلي، خلال ايه؟ خلال دقيقه واحده. تمام تمام. اللي هو كميه الدم اللي راجعه من الاجوف العلوي والاجوف السفلي خلال دقيقه واحده. الراحه طبعا يعني بترجع فين؟ بترجع للرايت اتريوم. طيب هننزل تحت. هتقول لي هنا ايه هو الفاكتورز اللي بتحدد الكاردياك اوتبوت؟ هيبقى انت عندك البامبنج the pumping ability of the heart has the ability to increase. انت عندك دلوقتي اعرف لي ان في الشخص العادي during exercise by effect of sympathetic. ماشي. عموما يعني ان انت عندك دلوقتي القلب عنده القابلية ان هو يعلي الهيرت ريت
من 5 لتر ل25 لتر كل دقيقة. يعني انت عارف ان الكاردياك اوتبوت بتاع القلب 5 لتر، فممكن يعليه من 5 ل25 مع الايه، مع الاكسرسايزز. طيب الفينوس ريتيرن ذا مور، الحاجات اللي هي بتنكريز، ماشي ماشي. طبعا اعرف لي ان لما بيرجع لك دم كتير من الانفيريور، من الانفيريور والبوستيريور فينا كافا، او اللي هو الدم اللي راجع في الوريد لما يبقى كتير، فطبعا القلب هيخش دم كتير، فطبعا القلب هيطرد دم كتير. فاهم ازاي؟ فاعرف لي ان انت عندك دلوقتي لما يزيد الفينوس ريتيرن بيزيد الكاردياك اوتبوت. يعني انا دخل لي حاجات كتير فهطرد حاجات كتير، ده حاجه طبيعيه يعني. وهنا كان بيقول لك ان هو خلال التمارين برضه بيزيد من 5 ل 25، ده حاجه طبيعيه برضه. طيب بعد كده بيقول لك various conditions affect الكاردياك اوتبوت. طيب الكاردياك اوتبوت مش اوتبوت. طيب الحاجات اللي ما بتغيرش، ادي ده جدول اهو. لا استنى يا عم، استنى، لا انا كده لخبطت الدنيا، لا هي هتبقى كده. طيب الحاجات اللي ما بتغيرش اللي هو السليب والمودريتد تشينجز، او اللي هو التغيرات البسيطه. الحاجات اللي بتزود طبعا، يعني دي كلها حاجات بتزود الكاردياك اوتبوت، ودي كلها حاجات بتقلل الكاردياك اوتبوت. هيبقى عندك ديت الاكسايتمنت، ان انت تبقى متحمس، والانجزيتي مش عارف ايه دي. الايتنج، الاكل بيزود، الاكسرسايز بيزود، الهاي انفرت، ارتفاع درجه حراره البيئه اللي حواليك. وعندك البريجنانسي، مش عارف الكلمه الاولى دي ايه، بس البريجنانسي اللي هو الحمل بيزود الكاردياك اوتبوت. عندك الحاجات بقى اللي بتديكريز، السيتنج اور الستاندنج فروم لينج، ان انت تكون مستلقي وبعدين تقوم، او تقعد يعني بعد ما كنت مستلقي، فده بيقلل الكاردياك اوتبوت، هنا ديكريز. والهيرت ديزيز برضو بتقلل الهارت ديزيز. انا مش عارف ليه بقول هيرت وانا عارف ان هي هارت، فما علينا يعني. فعموما الهارت ديزيز برضو بتقلل الكاردياك اوتبوت. طيب الكاردياك ريزيرف، قول انا كده وصلت للنهايه، والله فرحان. انا قاعد بقالي يعني انا قعدت اعيد في حاجات كتير عدتها، لان دي اول مره اسجل اصلا على يعني اول مره اعمل من التابلت، ده اول تجربه، فالدنيا ملخبطه. طيب الكاردياك ريزيرف، ايه هو الكاردياك ريزيرف؟ بيقول لك اللي هو يعني عموما بالبلدي كده، يعني احنا عارفين ان الكاردياك اوتبوت الطبيعي بتاعه ان هو 5 لتر بير مينت. حلو. فهو بقى يعني في حالات معينه الكاردياك اوتبوت ممكن يزيد، فبيقول لك الكاردياك ريزيرف اللي هو اخر يعني لما الكاردياك اوتبوت يزيد لاخر حاجه، او اللي هو اكبر مدى ممكن يوصل له، او اكبر مدى ممكن يزيدوا الكاردياك اوتبوت، ان هو من ال5 لتر يبقى كام. فبيقول لك ان هو في النورمال يانج ادلت، اللي هو في الشخص الطبيعي العادي، ممكن يزيد 300 الى 400%. وبيقول لك في الشخص اللي هو الاثيليتيكالي تريند، اللي هو حد بيتمرن، حد رياضي يعني عموما، ممكن يزيد ل 600%. طيب في الهيرت فيلر طبعا مفيش كاردياك ريزيرف، يعني خلاص الكاردياك، يعني هو هنا في الهيرت فيلير الدنيا بايظه، فكده كده ايه، خربان، انت فاهمني. طيب بعد كده بيقول لك الفاكتور اللي بتديترمين البرفورمانس اوف الهيرت، او بتاعه الكاردياك ريزيرف. انت عارف ان في فاكتورز بتنكريز وفاكتورز بتزود. ماشي. طيب انت عندك دلوقتي الفاكتورز اللي بتحدد دي. طيب بيقول لك فاكتورز انكريز كاردياك كونتراكتيليتي، اللي هي عوامل اللي بتزود قوة انقباض القلب، او اللي بتزود اللي هي الكونتراكتيليتي، اللي هي قابليه القلب ان هو ينقبض، يعني انت فاهمني. والفاكتورز اللي بتنكريز الهيرت ريت، اللي هي بتعلي معدل انقباض القلب، يعني هي نفس الحاجه يعتبر. طيب الديزيزز ذات ديكريز، الحاجات اللي بتقلل الكاردياك ريزيرف هي الايه؟ الايزو، اسمه ايه، الاي اس اسكيميك، الاسكيميك اللي هو حاجه افتقاريه، او اسكيميك هارت ديزيز، اللي هو بيسموه مرض القلب الافتقاري او حاجه زي كده، بصمجها. والدامج تو مايوكارديوم، اللي هو عموما يعني موت عضله القلب، او اللي هو عضله القلب برضو بايظه. طيب والحاجه التانية اللي هي الفالفولار هيرت ديزيز، اللي هي امراض في صمامات القلب. وكده تم، بحمد الله. اعذروني يا شباب لو اتلخبطت في اي حاجه، اعذروني لو طولت او انت شايف ان الموضوع بوخ، او الوقت طول. يعني عموما يعني انا لما كنت برضو بعمل من الكتاب بتاعي، او اللي هو بصور من الكتاب بتاعي، فكان بيبقى فيه مثلا ترجمه انا كاتبها او حاجه، انما انا هنا يعني كله معتمد على دماغي، او اللي هو يعني بفتكر الموضوع من دماغي وأقول لك على طول. في الكتاب كنت بقى مثلا كاتب هنت او حاجه زي كده. ان شاء الله يكون ان شاء الله يعني يفيدكم. وان شاء الله يعني ما كنتش لخبطت في حاجات كتير.
اعذروني لو في اي غلط في النطق، اي غلط في اي معلومة، واعرفوا ان الموضوع ده مش مقصود اكيد. وبس. وافتكروني بدعوة. انا حرفيا لحد دلوقتي ده الشابتر الوحيد اللي انا خلصته كده حلو. يعني هو الشابتر اصلا ما خلصش، بس ده الجزئيه اللي عندها في الامتحان كده خلصت. انا لسه ما فتحتش الشابترين الاولانيين، والامتحان بكره، والساعه دلوقتي كام؟ الساعه دلوقتي 7:15. فدعواتكم وبس. السلام عليكم.